كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد كله طاقة ايجابية وكله حماس، خصوصا وبعد النصائح اللي ان شاء الله نتمناها تفيدكم بزاف. المهم اليوم لقيتوني غادا نمشي ندير les courses ديالي وغادي نشرح لكم بالتفصيل كيفاش كندير les courses، كيفاش الطريقة، شنو اللي كناخذ وقبل ما نمشي شنو اللي كندير. هادشي كله غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا، خليكم معايا. البنات هنا نتوما غادي تشوفوا هذه هي الجهة ديال les promotions، يعني ملي كتجي لوكلير كتلقاي هاد الجهة هذه اللي فيها كاع les promotions اللي كتكون ديال الاسبوع. بالنسبة لي انا ديك المرة كما قلت لكم les gâteaux، راه قلتها لكم في les vidéos السابق، les gâteaux كناخذ لهم بزاف، يعني بحال دابا انا هذا خديته لهم ديك المرة مازالين عندي، غادي نزيد ناخذ لهم من هذا وغادي تشوفوا معايا هنايا كاينين حتى les céréales. بالنسبة للدراري اللي كيبغيو وليداتكم céréales، ها انتم 3 اورو وهذا مقل 30، يعني فيه كيلو ونص، يعني ça vaut le coup صراحة هذا. و كاين هاد les mini خبيزات هادو ديال ساندويتش اللي كيديروا اورو 37، يعني par 3 كيجيوكم غير ب2 اورو و74. كما كتشوفوا انا خديت الحليب بالزايد كما قلت لكم، الحاجة ملي كتكون رخيصة كناخذها. دابا غادي ندير هادشي تقديتو غير من لوكلير، من بعد غادي نديكم معايا، غادي نمشي ل Auchan وغادي نمشي ليدل. المهم نهار تقديه نهار التماره، يلا خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات انا جيت ليدل، voilà كاين عندهم الشيفرون اللي داير ليه، ها انتم باقي جديد صراحة، داير ليه غير 99 سنتيم. انا ما كناخذش الخضرة صراحة من هنا، ولكن بعد المرة كيكون ها انتم كاين اللي هي ال courgette القرعة باورو 49، الدنجال باورو 49 حتى هو. voilà انتم كتشوفوا هنا عاوتاني كاين الخيار ها هو 89 البياسه. المهم صراحة انا كيعجبني الخيار البلدي كيكون زوين، ولكن دابا ما عندهمش، غادي ناخذ غير هذا الخيار هذا اللي ها انتم voilà 89. هنا هاد الجهة كما كتشوفوا البنات، المهم راكم عارفين ليدل كلها فيها ال confiture. انا شنو اللي كناخذ من هنايا صراحة، كنت ناخذ les céréales الدراري، mais انا خديتهم من كما شفتوا كانوا داروا لي ال promotion، وغادي ناخذ لهم غير le pain de mie. هنا كاين هاد ال pain de mie هذا بالنسبة للبنات، كاين هذا ديال ال céréales اولا ديال الزرع، وكاين على عادي. انا ولادي ما كيبغيوش ديال الزرع صراحة، كناخذ لهم هذا العادي هذا، هذا العادي اللي كيدير ها نتوما 94. تقدري ديري les sandwichs وتقدري ديري ليهم في الصباح les tartines. البنات كيف شفتوا بعد ما تقديت صافي، والله صراحة ملي نهار التقديه انا ان شاء الله بعدا كنتقدى مرة في الشهر هاد التقديه الكبيرة، من بعد كتبقى عندي في الاسبوع كما قلت لكم مرة في الاسبوع الخضرة وال dessert. بالنسبة les دانون اللي كنجيب معايا ملي كتكون promotion كناخذ بزاف، دابا ما كانش les promotions صراحة، خديت غير هكا وهكا. المهم انا نوريكم هادشي كله، غادي نوريكم الحوايج اللي مهمين، غادي نوريكم هادشي كله، غادي نوريكم مهمين واللي فيهم ال promotion حاليا اللي تقدروا نتوما تبروفيتيو فيهم. يلا نزيدو دابا. البنات، غادي نوريكم غير الاساسيات او المهمات اللي نتوما خصكم تردوا لهم البال ملي كتمشي ديروا التقضيه. وكما شفتوا راه عطيتكم بعض النصائح اللي مهمين بزاف. هنا غادي نشارك معكم les promotions اللي لقيت انايا، malgré انني كما قلت لكم كنحاول انني ندير magasins بثلاثه، ولكن واخا هكاك تزرفت. غنبدا معكم اول حاجة وهو الحليب البنات. هنا الحليب فيفا خديت 8 يترو ب 5 اورو و25 في لوكلير. مهم انا غنقول ال magasins لان مهم كاين اللي كيقول لك ما كنقولوش ال magasins باش ما نديرهمش اشهار، انا ما خداماش معاهم، ولكن كتجي سهلة ان البنات اي حاجة شافتها تمشي نيشان لل magasin ديالها، ما تبقاش تقلب اين magasin شريتي منها. voilà البنات، هذا الحليب يعني انا خديت 3 ديال les cageots باش كيديو ليا واحد المده، ما غاديش نقول لكم شهر لان الحليب كيتكونسوما بزاف، ولكن كيدي ليا تقريبا اكثر من 20 يوم بالتاكيد. هنا هذا الفرماج اللي وريتو لكم حتى هو في ال magasin، راكم شفتوه 2 اورو و90، الثمن ديالو زوين بزاف. وبالنسبة للكاطو خديت هذا اللي راني شاركته معكم في الاول كما شفتوه، هذا خديته ب 3 اورو، ما عرف شحال الزيادة 3، ولكن ملي مشيت ل Auchan لقيت راسي انني تزرفت، لقيت هذا 6 د الباكيات كيدير غير 4 اورو و90، يعني 6 ديال الباكيات. voilà شفتوا. بالنسبة للكاطو انا كناخذ كل مرات والشكل اللي كناخذ، بحال دابا انا خديت ليهم هذا النوع هذا ديال les gâteaux، خديت ليهم les Kinder حتى هما اللي خديتهم ب 5 اورو 20، ها هي 20 وحده، خديت ليهم باكية وحده صافي. يعني بالنسبة لي انا راه كيكون كافي للدراري باش يدوزوا، خصوصا ان خديت ليهم حتى les céréales راه شاركتهم معكم. هاد les céréales هادو راه فيهم كيلو و 300. voilà. شنو اللي خديت اخر من les promotions البنات؟ خديت هاد العصير هذا، هاد العصير راه وريتو لكم الثمن ديالو. كاين هاد العصير اللي الصراحة جربوه وشوفوه، هذا ديال الماركة ديال Auchan وفن البنات صراحة بالنسبة للدراري، multi-fruits فيه كلشي. وكاين هذا حتى هو اللي خطير وعجبني بزاف، انا جربوه، ولكن ديال لوكلير، ماركة ديال لوكلير، ولكن فيه غير البنان والليمون، فيه غير البنان والليمون. حتى هذا زوين كيدير اورو و80 الجوج يترو، ها هو راه جوج يترو. يعني انا كناخذ بالنسبة للعصير كناخذ واحد 8 يترو ديال العصير باش هكا كتجلس ليا كما قلت لكم لواحد المدة اكثر. شنو اللي خديت اخر؟ كناخذ هاد les panés ديال الدجاج، ها هما البنات حلاله، نقول لكم حلال قبل ما تسولوني، ها هي هادو des tranches ديال la dinde البنات خديتهم من Auchan بربعه كيديروا اورو و80، يعني ربعه ديال les tranches كيجيوك ساهلين. بعض المرات ملي كتكوني خارجه من الخدمة مزروبه كديرهم الدراري في الفران وكيكونوا ساهلين. كاين حتى هادو les feuilletés fromage، هادو البنات يعني la pâte feuilletée مع الفروماج لداخل، الدراري كيعجبوهم صراحة وكيطيبوا في مده يعني قليله. خلاص هادو شاركتهم معكم حتى هما، هادو زوين هاد ال produit البنات، وراه الثمن ديالو راكم شفتوه، كاينين الموديلات حتى هما اخرين. هذا اللي لقيت في Auchan دايرين ليه قل 40%، كان كيدير 7 اورو شي حاجة، خديته ب 3 اورو 30، 3 اورو 30، جوج يترو، جوج يترو 3 جوج قراعي ديال السوبلين، ما عرفتش شحال دايرين لهم، يترو و 300 في الوحدة. voilà هادو السوبلين. شنو اخر اللي ما وريتهاش لكم في الفيديو؟ غادي نقول لكم البنات نصحكم بهذا التيد هذا هو التيد اللي البنات كانوا كيسولوني في الفيديو اللي درت خص تصبني بالتيد البودر. انا كنستعمل غير هذا وكيخرج لي الحوايج بيضين واعرين، وان شاء الله دابا نتقاسم معكم شي machine منين نديرها وغادي نوريكم كيفاش كيكونوا وكيفاش كيخرجوهم غير هاد التيد. علاش؟ لان فيه هاد الحبيبات الزرقاء هذه، وها هو مكتوبة فيه هذوك الحبيبات الزرقاء اللي كيكون فيهم جافيل وكيصبن واعر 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 كما قلت لكم. هذه النصيحة ديال عكوزتي مسكينه. شنو بغيت نوريكم اخر؟ كاين هادو كناخذ البنات، هاد les tartines هادو ديال speculoos، كناخذوهم يا كيدهنوهم في الخبز هوك، ولا ملي كندير لهم des gâteaux كنستعملهم. خديتهم ب2 اورو، 2 اورو، ولكن ما فيهمش بزاف، فيها 300 غرام، ما فيهاش بزاف. كاينين هاد مطيشه اللي ننصحكم بها البنات، واعرة صراحة، انا كنستعملها ديما، هادي ديال Lidl. voilà مطيشه، ها هي مطيشه فيها الحار، كتديري بها سباغيتي، ديري بها طاجين ديال الكفتة، المهم كتستعمليها بزاف حوايج وزوينه وما غالياش، كدير غير 89 سنتيم. انا كناخذ هذه، كناخذ ديال اللي مدايرينها بالزعتر، كناخذ اللي فيها الخضرة مقطعه هكا، كيكونوا عندك ثلاثة الانواع باش كتقدي ديري بهم اللي بغيتي. Voilà البنات، هادشي ما كاين. المهم انا شفتو الروينه، دابا غادي نبدا نجمع كل حاجة وندير كل حاجة لبلاصتها، ومن بعد نتلاقاكم باش نقول لكم سلامه في la vidéo. وهنا بعد ما تهديت والله العظيم، نتوما عارفين راسي الراس ديالك كيدوخ وحق الله. المهم البنات، كنعاود نقول لكم شكرا لكم على الوفاء ديالكم، وشكرا لكم على الحب ديالكم وعلى الميساجات الزوينة زوينة زوينة. كلكم كنقرا الميساجات ديالكم، ça fait plaisir. كنعاود نرحب بالبنات كاع اللي جاو في القناة ديالي جديدة، ونتمنى انكم كنفيدكم وتكونوا كتستافدوا معايا بطبيعة الحال. الفيديو ديالي وصل للنهاية ديالو، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. اي سؤال البنات خليوه ليا في التعاليق. هانتوما كيما شفتوا اي فيديو كنعرفوا غادي ينفعكم وغادي يعطيكم واحد الطاقة، واحد الحماس، واحد النظام، كنحاول نشارككم معكم. شكرا لكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله. السلام عليكم.